شحات وين؟ بس لا مهيدي بايعها ومشتري بيها جقاير. ها يما، جاي تدورين؟ لك شحات وين؟ بس لا بايعها ومشتري بيها جقاير. لا والله يما، لا بايعة ولا هي. شنو لونها؟ تشبه وجهك هذا وفايدتنا احسن منك. يما، انا غير ابنك صديق كذي. انشب، اطلع برا. انا امه تسوي اذا لاقتني بالزباله، مو ابنها. يا اخي مشكله، يا كلي من هذا النوع. تعالوا لك. ها، ايش رايد؟ ايش رايد؟ انت ابن من؟ انا ابن امول اللئيم. ها، ابن امول اللئيم. طيني الشبس ويلا لهلك، يلا يلا. نعم، على والديك، شنو هذا ولك؟ مخلصهم. نعلى على امول اللئيم، والله طيبه. هلا ومهودي، خالتي موجودة؟ لا هلا ولا مرحبا، اي موجوده. اوي، ايش قلت لك اني؟ ما تتحمل. شلونك خالة؟ هلا يا خاله، هلا. ادري ما متريقه، كافي ولك كافي ولك كافي. خالة، ابنك قاسي عليه، نوب انت اكثر من ابنك قاسية. يلا تحملينا يا خاله، تحملينا، احنا عصبيين شوي. خالة، انا مو بنت اختيك، اريدك تقنعين مهدي يحبني لان احبه اني. يلا يا خاله، قنعه قنعه، بلكت الله يعميه ويحبك. يا خالة، شاش بي اني؟ 100 واحد يتمناني، بس ما اريد اروح للغريب، اقول ابن خالته اولى. غير تقعد من غفوه، 100 واحد يتمناها، تقول مطا ماكل رمان. شوفي خالة، ما يسلم. وليش لا تصيرين لزقه، ترى ارقع راسك بالسيراميكا، قعدي وسكتي. لا اله الا الله، بنات خالات العالم دكاتره ويخبلن، فانا بنت خالتي، الله اكبر، طالع على امي. يا يما، كان من طبيت ما تعرف تسلم على امك؟ والله يما تعذريني، نسيت. ولك مهدي اطلع، ولك طقوني. اي خاله، امك شلونها؟ والله خالة. ولك قوم، شنو هاي؟ شكو؟ ولك اعطينا مجال، منو؟ ولك مهدي، طقوا اخوك ما جابت امك، طقوني. افا، يطقوك؟ انتظرني. ولك يطقون اخوي. هاي يما، وين رايح؟ ويما طقوا اخوي ما جابت امي، واخر عني. يلا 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 يلا. هاي الفقر كل ما تجيني تصير طلابه. وينهم؟ وينهم؟ ذولا ذولا. اليوم جبت لكم اخوي، ما ودكم تموت. هذا وياك؟ ايه. عم، ايش عندك ويا صديقي؟ وانت جاي هاد مثلا؟ هاي وين راح؟ يا ابن قريبنا، هج هج ايده. يابا هاي ذاني، لا بعد فزحت للواحد. يابا شنو هاي المنظر يخوف، هج ايده. هاي امه، شو جيتني تلهز وحافي؟ اي يمه، مو هواي بساطتهم، ما لحقت البس نعالي. خوب ما اسولف، واحد ايده هالغرضها كسرتها له. ايه مبين، دقم شرب بطانيتك ام النمر، حتى النمر شرد من عندها، ريحتك واصله السابع جار. الله لا يوفقهم، بسطوني. وهذا مهدي الجبان عافني وشرد. يا ابوي سقطوني. ولك مهدي. على كيفك؟ فلشت الباب، ترضى تدق بابكم هيك؟ لا هلا ولا مرحبا، شو تريد؟ هم انت؟ هاش هذا مالات ابنك عافني وشرد، والقامه قالوا نثرم بها زلاطه، وانا على ابو هيك صحبه. ولك الخنيث، لو بيك حظ ما بسطوك، ما بساطتهم، الله يطيح حظكم. اي والله. صديق هذا وين النمر؟ صديق شارد على قولة امي. هاي يمكن دور جيراننا جد. يابا هاي شنو هاي؟ مرحبا عيني. انتم جيراننا جدد؟ يا بابا حرامي. لا على امك. وين اروح؟ ها ابوي، ايش بيك شكو؟ بابا هنا كان واحد يباوع لي حرامي ما ادري شنو، من صحت لك شرد. هذا ابن الجيران عرفته، هسه انا علمه. يا يمه راح يجيبوها لك. يمه لحقي لي، يمه، يمه لحقي لي. ها ولك سويت لك من مصيبه؟ يمه ما ادري، انا فوق اريد اشر البطانيه وباوعت هيك لقيت بالجيران تكنس، شو صاحت لابوها ما اعرف، كل شيء ما سويت. وديتك تشر بطانيتك، هاي ام الجيفه تباوع على البنيه. هسه بالله شو تقول للعالم؟ هسه استوهم قاعدين خطيه. يلا دقوا الباب، دقوا شوف يا بالباب. انت تقوم وشوف يتي. لا انت روح. يمه بروح ما تقوم. ادري هذا باب بيت لو باب جامع، كل ساعه واحد داقه. منو؟ عم انتم ما تعرفون تردون ابنكم يتباوع على اعراض العالم، والله اجعص اجعص. على كيفك يا فاندام، هو شر البطانيه صارت البت قباله كفار. صدق انتم ما تستحون، مره ثانيه لا سواها والله لا اجعص اجعص. ده روح، لا هلا ولا مرحبا، استوى قعدت بدت مشاكلك. هسه سوى هو باع البتك، تقول باع الزليخه. غير يسويها بعد الا بلع بلع. انت ما تبطل هاي سوالفك الجايفه، كل ساعه جايب لنا طلابه. يمه بس هي حلوه حلوه، ما تحملت قلت باوعت لها. شاش بيها سعديه بنت خالتك، مو تحبك وتريدك وعندها فلوس، لو احنا نطرب على الغريب. يمه سعديه هي هم مره، اول مره اشوف مره عندها شوارب ولحيه، تدرين شفت ذانها كل شعرها طولها. خليك والله الا ما اخذها. ناس ما تستحي ما تجي الا بالعين الحمراء. يا لا ما قايل لبابا، راح يروح يتعارك وياه ويذبونه بالسجن. والله ناس فلا تستحي. ها بابا بس لا ضربته. لا بابا ردت بسطه بس قلت امه خطيه. ها بابا يلا اقعد اقعد وانا راح اروح البيت خالتي. يلا بابا روح، بس دير بالك على روحك، دير بالك واحد يصجمك. يلا ما يخالف بابا. الله وياك. كيش ما ادري شنو من مرة هاي لسانها طويل، والله عوزها ما ترقع نكله. الهي ما تاخذ عمر سعديه وتخلصني، الا تنيمهم براسي يلا ترتاح. مهدي. هلا قزاره شلونك؟ وين صار فيك؟ مهدي شلون تعوفني وتشرد؟ ويوم العلم اخوي ما جابته امي، مع الاسف عليك. لا حيدر انت صدق اخوي ما جابت امي، بس صار عنده ظرف هسه انت ما تصدقني. تدري امي دازتني على بطل زيت ونسيت، وبالطلابه تذكرت، فشو تسوي انت بهاي الحاله؟ خوب رضا الله من رضا الوالدين، رحت قلت خلنا نرضى امي، رحت جبت لها بطل زيت وداعت عيونك هاي. ولك يا وداعت عيوني، هاي عين استوني قدرت افتحها. ها والقامه قالوا نريد نسوي بها زلاطه.